vidéo غادي نشوفوا la deuxième partie غادي نتعرفوا على l'intégrale par partie c'est-à-dire المكاملة بالأجزاء وكذلك غادي نتعرفوا على formule de la valeur moyenne القيمة A المتوسطة. Voilà l'intégrale par partie المكاملة بالأجزاء soit deux fonctions e x et v de x deux fonctions sur l'intervalle a b. alors هاد جوج ديال لي فونكسيون ضروري خاصهم يكونوا يعني la première étape يكونوا bien vérifier la condition ديال la dérivabilité يعني هاد جوج ديال لي فونكسيون يكونوا قابلين للاشتقاق على الانترفال a b وكذلك هاد جوج ديال لي فونكسيون ضروري خاصهم يكونوا كيفيريفيو لنا لا كونتينيتي على الانترفال a b. الا تحققوا لنا هاد جوج ديال لي كونديسيون alors l'intégrale من a ل b la fonction e du x v du x d du x égale quoi égale l'intégrale من a ل b. voilà من a ل b كنعمل la première la dérivée ديال la fonction u' du x voilà v du x d du x plus l'intégrale من a ل b دروكا كنعمل la deuxième la dérivée ديال v' du x alors e du x fois v' du x d de quoi d du x c'est très bien. d'accord le plus important هو انكم تضبطوا معايا الكور مزيان ابخي ان شاء الله غادي نعمل لكم مجموعه ديال التمارين اكسيتيرا. d'accord voilà après غادي نمشي voilà donc هاد لا بارتي غادي نجيبها لهاد لو كوتي. alors tout café l'intégrale من a ل b u du x v' du x d du x égale quoi égale l'intégrale من a ل b voilà e du x v du x d du x voilà moins donc moins l'intégrale من a ل b voilà e' du x v du x d du x c'est très bien. d'accord من بعد راه كيعطيكم يعني لا فونكسيون كندير هنايا فوالا الاشتقاق ديالها هنايا كنعمل لا بريميتيف اكسيتيرا. داكور فوالا ان شاء الله راه غادي نجيو التمارين ونضبطوا هادشي مزيان. داكور فوالا دونك ايغال كوا تكافئ ماذا تكافئ الانتيغرال من a ل b u du x v' du x d du x égale l'intégrale من a ل b ou bien la primitive كنعمل هنايا la primitive u du x v du x من a ل b moins l'intégrale من a ل b la fonction u' du x v du x d du x c'est très bien. donc faites attention في هذه. d'accord faites attention ملي نبغيو نحسبوا هاد لا فونكسيون فوالا دونك الا بغينا نحسبوا هاد لا فونكسيون فوالا دونك هاد لا بريميتيف u du x v du x من a ل b يساوي ماذا يساوي u du b v du b moins u du a v de a. faites attention ملي نبغيو نحسبوا هذا الانترفال. داكور دونك فيت اتونسيون في هذا لوكا. دروكا غادي نمشيو لا فورميل دو لا فالور موين سيتادير القيمه المتوسطه. فوالا si la condition si la fonction f c'est une fonction continue sur l'intervalle AB donc ملي كتكون عندك واحد الداله f متصله على المجال AB alors il existe يعني يوجد واحد ني دونك هذا هو لو سامبول ديال لا فالور موين سيتادير يعني الرمز ديال هاد لا فالور موين كنرمزو ليه بني. دونك il existe ني كينتمي للانترفال AB ou bien C tel que quoi tel que voilà tel que nu اش كيساوي هاد لا فالور موين tel que nu voilà tel que donc يعني nu اش كيساوي واحد مقسوم علاش بي موان ا. دائما كنعمل بي موان ا لانتيغرال من ا ل بي دونك لا فونكسيون اللي كيعطيني في ليكزيرسيس فوالا اف دو اكس دي دو اكس. داكور وكنمشي كنحسب هاد لانتيغرال. داكور دونك هادي هي لا فالور يعني لا فورمule de la valeur moyenne c'est très facile. pour la première exemple ou
وغادي يكون تري فاسيل. ابخي ان شاء الله غادي نزيد لكم مجموعه ديال التمارين ويعني ايتاب بار ايتاب باش ان شاء الله توصلوا لواحد النيفو داكور وتضبطوا مزيان هذا الشابيتر. اكزومبل فيريفي كو x divisé par x plus 3 égale 1 moins 3 divisé par x plus 3. D'accord? Donc voilà. حاولوا تفكروا في هذا l'exemple, c'est très facile. Alors يعني ممكن نبداو من هاد لا بارتي ونتلاقاو هاد النتيجه او بيان نبداو من هاد لا بارتي ونتلاقاو هاد يعني هاد النتيجه. داكور وغادي نعمل لكم دو ميثود. داكور لا بروميير ميثود فوالا غادي نبدا من هاد الريزولطا. داكور وغادي نشوفوا غادي تعطيني هاد النتيجه. دونك غادي نبدا من هاد الريزولطا. nous avons لدينا 1 moins 3 divisé par x plus 3 égale quoi? La première étape غادي نمشي ندير التوحيد ديال المقام. Alors donc x plus 3 fois 1 égale x plus 3. D'accord? Divisé par x plus 3 moins 3 divisé par x يعني x plus 3. Voilà, après غادي نوحد المقام. Alors ou bien c'est-à-dire 1 moins 3 divisé par x plus 3 égale quoi? Égale x plus 3. Voilà, il y a x plus 3 moins 3. C'est très bien, remarque bien. Donc il y a plus 3 moins 3. On va simplifier. Plus 3 moins 3. Donc 1 moins 3 divisé par x plus 3 égale quoi? Égale x divisé par x plus 3. C'est très bien. Donc انطلقنا من النتيجة وبينا على البرهان. داكور دونك انطلقنا من النتيجة وبينا هاد ليكسبريسيون. دروكا غادي نشوفو لا دوزيام ميثود. La deuxième méthode, voilà غادي نطلقوا من يعني غادي نطلقوا من هاد النتيجه. داكور يعني غادي نمونطريو عليها. On a x divisé par x plus 3. remarque bien. دونك عندي هنايا واحد. داكور دونك شنو هو العدد اللي غادي نزيدو في المقام باش نحصل على هاد الواحد؟ يعني ضروري خصني نزيد واحد العدد هنايا. الا قسمتو عليه غادي يعطيني واحد. دونك فيت اتونسيون ايكال كوا. دونك عندي هنايا x بلس 3. روغاردي بيان عندي هنايا عدد اللي هو 3. دونك خصني نزيد هنا 3 ونقص على 3. دونك x زائد 3 ناقص 3. alors x divisé par x plus 3 égale quoi? دونك غادي نوحد هنايا المقام x زائد 3 divisé par x زائد 3 moins 3 مقسوم على x زائد 3. donc x divisé par x plus 3 égale quoi? x زائد 3 على x زائد 3 égale 1. donc 1 moins 3 divisé par x plus 3. c'est très bien. donc voilà les deux méthodes. regardez bien. فوالا دائما اي ديمونستراسيون يا اما ننطلق من النتيجه او لا ننطلق من هذاك يعني لا كيسيون اللي كيعطينا. داكور سي تري بيان. الا عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساوش تراسلوا مع عن طريق الجيميل او بيان في لي كومونتير. فوالا بون كوراج.